Salut l'équipe, j'espère que vous allez bien. Moi ça va alhamdoulilah. Donc je suis là pour une nouvelle vidéo. وإذا راك تتفرج فيا على جال مضمون هذا الفيديو دونك ما تعرفنيش انا شكون étudiante en master 1 USTHB contrôle de qualité et microbiologie كي تطور في العوام كي طلعت ولي تعرف هاد لي سبيسياليتي. سينو انا واش نقدم كمحتوى في هاد القناه، نقدم دروس سنه اولى والثانيه وباذن الله عن قريب الثالثه جامعي علوم الطبيعه والحياه ولا سciences de la nature ou la vie SMV. Peu importe où je suis spécialité. Bon, les troisième année, ben les microbio parce que je suis microbiologiste. Mais première, deuxième année, c'est presque trop commun, donc et voilà, j'ai un Instagram maintenant, ça je te suivez les Insta. Page Facebook, les نحط les résumés. وهذا مكان نبداو بإذن الله. دونك يا راك تشوف هاد الفيديو الحمد لله تاعي طون باك هاد العام وبعتوك بيولوجيست وحبيتها سو ما حبيتهاش. انا راح نهضروا بوكو بليس مع اللي يحبوها ومن بعد نهضروا مع اللي ما حبوهاش. دونك تجاوزت مرحله الانتقال من الثانويه للجامعه. دونك الليسي ماشي كامل كيما لافاك وليت ليبر في لا فاصون تاع القرايه ديالك، ليبر في لا فاصون دو فيفر تانيت اليامات تاعك. تي با توجور اوبليجي تاسيستي لي كور، تي با تانيت اوبليجي تكتب كامل لي كور اكسيتيرا. دونك نهضروا على هاد لافايس بالديتاي. الحاجه الاولى اللي نقول لكم كو في بيولوجي عندنا 3 تروك. عندنا ان كور، ان تي دي و ان تي بي. واش معناتها تي دي؟ سي ان ترافو ديريجي. TP c'est un travaux pratique ou les TP بزاف كونسونطريو عليهم باسكو اوني دي بيولوجيست. واش معناتها بيولوجيست؟ معناتها بنادم اللي لازم بزاف يمانيبيولي، لازم بزاف يخدم في لابوراتوار ولا في نيمبورط كال لابو باش يقدر يشفى. اوكي تري بيان. قلنا كاين كور تي دي تي بي صح. دونك الحاجه الاولى الكور il n'est pas obligatoire كاع على بالنا بها، مي il est كيما نقولوا اسونسيال باسكو لو كان ما تحضرش الكور وتروح للتي دي والتي بي وما راك فاهم والو في الكور ما تلقاش روحك، فريمون ما تلقاش روحك صح. دونك في الكور كيفاش راكم رايحين تقراو؟ تو سامبلومون هما رايحين يجوا كاين دي بروف من لا كاتيجوري تاع يجوا يهضروا برك يكسبليكيو. جينيرالمون في بيولوجي يكون عندهم ان باوربوينت دونك ان سوبور اللي راح تشوفوا بداتا شو ويكسبليكيو. كاين دي بروف وين يكتبوا في الطابلو ويمحيو رابيدمون. مي الحاجه اللي تكونوا مهنيين منها سي كو كامل لي موديول هما رايحين يكون عندكم ان سوبور دو كور. تسمى بلا ما تقلقوا روحكم وكما تلحقوش في الكتيبه ولا يا با سوسي راكم رايحين يكون عندكم ان سوبور دو كور باسكو حنايا اوني دي بيولوجيست ما عندناش بزاف لي موديول تاع الحسابات اي تو سوف بروميير اني شويه دي زيكسيبسيون صح. نروحو دوكا للتي بي و تي دي. تي دي تو سامبلومون طرافو ديريجي. دونك راكو رايحين ديروا دي سيري ديكزارسيس، راكو رايحين واش قريتو في الكور تحلوا عليه تمارين في التي دي. والتي بي ماشي لي موديول اللي عندهم تي بي عندهم تي دي، نو لي تي بي سي لي موديول اللي لازم تمانيبيولي ولازم ديروا اوبسيرفاسيون بالميكروسكوب اكسيتيرا. دونك يقولوا لي تاني واش عندنا كوم موديول. دونك في لو بروميير عندنا 2 سيمستر، ما نولوش نهضروا بحكايه تريمستر ماشي فصول، نهضروا بسداسي. الفصل كان فيه 3 أشهر، سداسي يكون فيه 6 أشهر نورمالمون، مي في الجزائر لا مي بون. دونك عندنا لو اس 1 اي لو اس 2. دونك لو اس 1 واش رايحين تقراو فيه؟ رايحين تقراو ان سول موديول مالوروزمون باسكو ترون كومون. دونك ان سول موديول اللي عنده ريلاسيون بلا بيولوجي اللي هو لا سيتولوجي ولا علم الخليه. هو رايح يكون فيه ان تي بي اي ان كور. ان كور راكو رايحين تقراو فيه لي كونستيتيون تاع لا سيلول دو فاسون جينيرال جوغ كيما كنتو تقراو الخليه النباتيه والخليه الحيوانيه، برك شنو راكو رايحين تتعمقوا. وفي التي بي راكو رايحين تمانيبيليو، دوك راكو رايحين ديروا اوبسيرفاسيون وتزيدوا تقراو عفايس كومبليمونتير. هذا بور لو بروميير موديول اللي عنده ريلاسيون بالسبيسياليتي تاعنا. سينو بارابور لي زوطر موديول تاني تنسحقوهم اي سي امبورطون مي ما عندهمش بزاف باسكو على بالي بلي اللي يجي يقرا بيولوجي يكون داير في راسو بلي هو رايح يلقى غير سيونس. نو راك رايح تلقى الفيزيك وراك رايح تلقى المات اللي هربت منهم باش درت بيولوجي، مي غير في بروميير اني ما تخممش ما تكسرش راسك، غير في بروميير اني راح تلاقى بهم. ابري دوزيام اي تروازيام عفايس خفاف جوغ بيوستات ولا بيو انفورماتيك ماشي حاجه. دونك عندنا ثاني لو موديول تاع فيزيك واش تقراو فيه لا فيزيك اوبتيك. اوكي عندنا موديول تاع لا جيولوجي وعندنا موديول تاع الشيمي الكيمياء. عندنا تي سي او تو سامبلومون سي ان موديول اللي يقراو فيه فرونسي
قواعد ديفيرونسيال كيما تاع بريمير جوغ ساهل. عندكم ثاني موديول جديد زادوه على ليبوك في وقتنا ما كانش كاين اللي هو ام تي تي ميثودولوجي فوالا ميثودولوجي. دونك نروحوا للاس 2. اس 2 هنايا راكو رايحين تخشوا هذيك لا سيتولوجي تتقسم على زوج، تولوا تقراو دو موديول اللي عندهم غولاسيون بلا بيولوجي اللي هي بيولوجي انيمال و بيولوجي فيجيتال. دونك راكو رايحين تقراو على علم الحيوانات وعلم النباتات. الشيمي تكون في الاس 1 اسمها شيمي 1 تولي باسمها شيمي 2. دونك راكو رايحين تكملوا الشيمي. جيولوجي وفيزيك قلت لكم عليهم في الاس 1 مي ماشي تقراوهم في زوج، تقراو دي سيكسيون يقراو جيولوجي، دي سيكسيون يقراو فيزيك ويتقالبوا. دونك في الاس 2 يتقالبوا. بون سيت باش نهضر على واحد لو موديول اللي تري امبورطون اللي هو ام اس اي مات ستات انفورماتيك. دونك ام اس اي سي دي مات راكو رايحين يكون عندكم كور او تي دي او تي بي. دونك سي ان موديول اللي راكو رايحين تقراو فيه لو كور تاع المات، تروحوا ديروا لي طرافو ديريجي تاعكم دونك لا سيري ديكزيرسيس، وثاني تروحوا في البيسي تواسيو تخدموا سور اكسل. فوالا مريم واش نسحقوا كوم ليفر اي سوبور دو كور باش نطلعوا بروميير اني ولا باش نكونوا واجدين. دونك راكو راح نسحقوا هذا لو ليفر تاع سيتولوجي وهذا لو ليفر تاع هيستولوجي. دونك هاد الزوج سيتولوجي هذا الكور وهذا تي بي هذه بور لو اس 1. من داك دي جون يحبوا يشرو ثاني هاد لو ليفر دونك تاع مسيو عماره بور شيمي يعاون شويه مي بون اللي تبع مع البروف في الكور ماشي كيتش يسحقوا. دونك هذه بور لو اس 1. بور لو اس 2 راح نسحقوا هذايا تاع الكور بي ا وهذا تاع الكور بي في وهذا تاع تي بي بي في. اوكي فوالا. دونك ابار سا لي بوليكوب رايح كل بروف يقول لكم سوا يبعث لكم لي بي دي اف تاعو، سوا يقول لكم يمدوا لكم اكزومبلير وديروا فوتوكوبي، ما تكسروش كاع راسكم. لو كور il va être toujours disponible ابار كلكو موديول اللي يقول لك اكتب معايا ما ينبهك من قبل باللي هو ما يمدش لو سيبور دونك لازم تكتب معاه. فوالا لحقنا لا فان تاع هاد لا فيديو. جيسبر تكونوا استفدتوا معنا. خلوا لي رايكم ولا تساؤلاتكم لي كيسيون اللي راهو عندكم في راسكم بارابور لهاد القرايه واش راكم رايحين ديروا. انا نقول لكم غير تهلاو بزاف في روحكم. بعثوا هاد لا فيديو لصحابكم باش يستفادوا هما ثاني. هذا ما كان ايا تهلاو في روحكم. بيس.